إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل تغيير الجلد لا يحدث فقط في الثعابين، ولكنه يحدث في كل الكائنات الحية تقريبا بما فيهم الإنسان. ولكن عملية تغيير الجلد لا تكون واضحة في الثدييات ومنها البشر. أما بالنسبة للزواحف ومنها الثعابين فإن عملية تغيير الجلد تكون واضحة وتحدث باستمرار. لماذا تغير الثعابين جلدها وكيف تقوم بذلك؟ تغيير جلد الثعابين له أسباب مهمة، منها إزالة الطفيليات الموجودة في الجلد القديم بالإضافة إلى السماح للثعابين بالنمو. عندما تنمو الثعابين فإن الجلد يتمدد معه، ولكنه يصل إلى نقطة لا تستوعب المزيد من النمو، وفي هذه الحالة يبدأ جلد جديد في النمو تحت الجلد القديم. وبعد الانتهاء من نمو الجلد الجديد يبدأ في إزاحة الجلد القديم بما فيه من طفيليات تكون قد التصقت فيه، ويخرج الجلد الجديد بنفس ألوان وشكل الجلد القديم، ولكن بحجم يناسب الحجم الجيد للثعبان بعد النمو. عند حدوث عملية تغيير الجلد يصبح لون جلد الثعبان شاحب وضعيف، وتصبح عيون الثعبان مظللة بظل أبيض يميل إلى الزرقة، وداخليا تبدأ طبقة من السوائل في الظهور بين الجلد القديم والجلد الجديد. وخلال تلك الفترة تصبح الثعابين عصبية وسريعة الانفعال، ربما لأنها لا تتمكن من الرؤية بشكل سليم حتى تتخلص من الجلد القديم فوق الرأس. كما أن الثعابين لا تتناول طعامها بشكل طبيعي خلال تلك الفترة، وتميل في العادة إلى الاختباء في جحورها حتى تبدأ عملية التخلص من الجلد القديم. وبمجرد نمو الجلد الجديد بالكامل فإن الجلد القديم يبدأ بالتفكك حول جسم الثعبان، وفي بعض الأحيان تذهب الزواحف إلى الماء قبل تلك العملية، وتبدأ في الاحتكاك بالصخور في القاع من أجل المساعدة في التخلص من الجلد القديم. وتحدث عملية تغيير الجلد الخاصة بالثعابين في كثير من الأحيان، ولكنها ترتبط غالبا بنوع الثعبان وكمية الطعام الذي يأكله. وفي المتوسط يحدث تغيير جلد الثعابين ما بين 2 إلى 4 مرات في السنة، ولكن بالنسبة للثعابين الشباب لأنها تنمو بسرعة فإنها تقوم بتغيير جلودها في كل أسبوعين، ومع بلوغ سن الرشد تتباطأ عملية النمو وتحدث مرتين فقط في العام. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد.